جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية. شبك ليش عم تتصرف بهالطريقة من امبارح؟ كأنه أنت صاير أناني فجأة؟ جبتي معها عيدتك بعيد ميلادك؟ لا شكلها على الأغلب نسيت. معقول هالحكي هاد؟ كيف بتنسى عيد ميلادك؟ شو يعني مرتك نسيت إنه اليوم عيد ميلادك؟ إيه. أنا لازم أنزل على المدينة شي يوم أو يومين. كيف؟ شو القصة؟ كل هالحلا وعم تسألي شو القصة؟ أبي جيت رح يرجع يوقع بالحب مرة تانية. لا تحكي هيك، الله يوفقك، وإلا رح نحسدها لبنتنا من دون قصد. مرت عمي شو عم تحكي انتي؟ أنا عم بحكي الحقيقة حبيبتي. ما شاء الله، استني خليني أجيب شي بعد عنك عيون الحاسدين. مرت عمي عم تخجلوني هيك خلص.